ازاي تطبخ حمار البحر في اقل من 3 سنين؟ مبدئيا هتجيب حمار البحر من اي سوبر ماركت مخصص لبيع حمير البحر، بس لازم يكون معاك عربية نص نقلة او تريلا. هتحط حمار البحر على مرتبة مخصصة ليه، وما لقيتش مرتبة حمار البحر ممكن تجيب مرتبة السرير بتاعك. شوية قواقع من اللي كان فيها بالهارسيا زمان تحطهم جنبه. بس خلي بالك من مقص حمار البحر وانت بتشتغل، عشان ممكن يهقك في كليتك، يطلع كليتك بره كرشك. بفرشة السنان بقى وادعك كويس جدا واكحت وشيل الجلخ اللي على حمار البحر كويس جدا، ومن عند الطيوزة ونضف كويس جدا. اهم حاجة التنظيف يا شباب، عشان خاطر النظافة من الايمان. بعد كده يا شباب، قوقعة البلهارسيا نضفها كويس جدا. اهم حاجه تشيل اللحمه وتسيب البلهارسيا، لان هي اساسا قيمتها الغذائيه في البلهارسيا اللي فيها.